السلام، انا صافي هزيت يدي في السلام. كان وقع. المرة الاخرى، المرة الاخرى جاتك النفسيه. ماشي جاتني النفسيه، صافي الانسان ينضبط donc الاخلاق ديالو، التربية اللي مربي بلا قوة ما نعتو حد شي نعت اللي ما يبغيش. لا، وهي تنعتني. ربي خلصها. نخليها انا. ربي خلصها. ايه، واش غنديروا؟ ما عندنا ما نديروا، خليها الطرف. حتى حنا قلنا، ماشي ما قلناش، صراحة في ديك الساعة غضب الانسان كيقول، ولكن دابا انا بالنسبة لي انا كنهضر على راسي، بركة والله بركه. الولاد بداو كيكبروا، كيسمعوا. وهي ما تباركاش. ايوا. ها؟ قال لك اللي دار فيك الخير، قال لك اللي دار فيك الشر دير فيه انت الخير. لا خويا. حتى يغلب خيرك، حتى يغلب خيرك على شره. نهائيا ما عنديش فيها خير ولا الدكتور. نرجعوا دابا للموضوع، نرجعوا للموضوع. السؤال اللي سولتيني، قلت واش عمر دارت لك شي حاجه، شي فعل اللي خلاتك تعصب وخلاتك دير جريمه؟ فعلا كانوا احداث وكانوا، لان الافعال ديال المراة بصفة عامة كيخليو بعض شي افعال كيخليو الراجل يدير شي جرائم، يوصل انه يدير جريمة مثلا. وصلتي تفكر في جريمه؟ اه، اقسم بالله الا وصلت. وكتقول لي السلام السلام. ايوا شنو قلت دابا؟ جريمة هكا. اقسم بالله الا فكرت ندير جريمة. بسبب التصرف. بسبب التصرف ديالها وكاع نمشي معاك بعيد، فكرت ندير جريمة حتى في راسي كاع، كيتزعزع هادشي حتى في راسي، يعني فكرت انني ندير راسي، لان بحال وصلت لواحد المرحلة ديال الياس. مثلا كيفاش فكرتي دير جريمة وحتى في راسك؟ اذا جوج جرائم هادو. اه جوج، والله العظيم، والله واحد الوقت يعني في 2000 و 2018 حتى 2019، 2019 قبل كورونا بشي شويه. يا حمد. قبل كورونا بشي شوية كنت عشت واحد الايام صعيبه، صعيبة بزاف. ايوا كنت كنعيش ضغوطات فاش جات ديك القناه، وقفنا معها القناة وخدمت معها القناة ودرت مجهود كبير، وانا كنت طامع يعني غادي نستافد شي شوية انا ماديا ولو غير شوية مثلا. ما استفدت والو، خرجت 0 درهم، مع العلم ان انا كنشوف فلوس على يديا، وانا اللي كنت كندخل ال AdSense وكنشوف ديك المبالغ اللي كانت كتدخل وداك الشيء اللي كانت كتدخل في القناه. يعني بالنسبة لديك الساعة هذاك، انا في ديك الظروف هذيك كيبان لي مبالغ خيالية ديك اللحظه، وانا كنعيش واحد الحالة ديال الفقر، واحد الحالة ديال عذاب عذاب. فاش فكرت، النهار اللي فكرت في انني ندير راسي كاع، انني ندير راسي، راني لابس واحد البلغه ديك الساعات، ديك البلغه مثقوبه وكتدخل الماء، ولابس واحد السروال. كانت عندي بيكالا كنت كنمشي بها الخدمة من بن سودان لعين السمن، كنت كنمشي بيكالا، والقوه اللي كنلبس السروال واحد هو اللي كنلبس، يعني تكل بين رجليه وتقطع، ومشيت غير السوق طايب مشى تقطع. ما عندكش باش تبدل. ما عنديش باش نبدل، كنت كنصبنو في الليل ونديرو كنشرو، وفي الصباح كنولي نلبسو اللي كيتوسخ، تا هادشي اللي كاين. عمرها لاباس عليك. وبلغه مثقوبه كتدخل الماء، وما عندي حتى 10 دراهم في جيبي، وانا بربعه الاولاد. الخدمة ديك الساعة كورونا بدات يعني بديت كنفقد الامل في الخدمه، يعني الطاقم بداو كيتقطعوا والمرض بدا كيتفشى في البلاد، حتى فكرت انني نمشي صافي، قلت ننتحر، نمشي لل train، تعرف ال train ضربني ال train، ولا هاد الحالة هذه اللي انا فيها. هي قلت لها خصها تعطيني شي طريق من هادشي اللي كتدخل، قالت لي لا. وشكون قال لك صور معايا كاع اصلا؟ ما تصورش معايا. لا، انا صورت معاك وعطيت افكار باش تطلعي قناتات، ودرت واحد المجهود، كنت كنطيب، كنغني، كنشطح، كنطبل، نضرب على البنادر، نضرب على هذا، وندير درت مجهود باش القناة تطلع، وعطيتها افكار زوينين، وفعلا طلعوا لها القناه، وفعلا دخلت الفلوس. ولكن فاش وصلت للخلاص، وصلت الفلوس، جمعت راسها وقلت لي ما نعطيكش، ما كتسالش وما تصورش معايا وما عندي ما ندير التصوير ديالك. صافي انا لقيت راسي بحال تنصب عليا، بحال حكيت عليا، بحال المهم صافي. تما بداو المشاكل، ومن تما انا فكرت ندير قناة بحال هاد الاسرة المغربيه. ديك الساعة جات الفكره.